عام في مولوديا، قلت نعاود نهبط عام، فهمت، ومن بعد نروح. ومن بعد صراو كاين خبايا، راك شايف، كاين واحد الخبايا تلحق les invitations اللي يجوك وما يعطوهم لكش، راك شايف كيفاش. Par exemple عندك انت un club te demande pour faire كيما Saint-Étienne à l'époque، من بعد تسمع انت بلي لحقاتك en retard، déjà عندها واحد 3 ولا 4 mois بدات la saison، sans citer les noms، mais كانوا des dirigeants تاع هذاك الوقت تاع العام الاولاني اللي كنت فيه انايا، فهمت. Voilà، كانوا يتوشي، كان même Porto هذاك الوقت، راك شايف، عباك تقعد point d'interrogation. انت كنت تخرج من le centre formation classé 8 fois meilleur centre formation في l'Europe d'affilée، راك شايف كيفاش. موراه يجي l'Ajax Amsterdam، étranger وتسيني professionnel لتما، c'est pas facile. وزيد تمبوزي روحك تلعب titulaire، c'est encore plus difficile.